السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مشاهدينا الأعزاء. النهاردة إن شاء الله هنعمل مع بعض إزاي لو عندنا ماسورة المية عاوزين نلحمها مع بعض وإحنا مش معانا كاوية لحام. زي ما حضراتكم شايفين دلوقتي عاوزين نوصل المحبس جوه بالحنفية. طبعا دلوقتي إحنا جبنا لاكور، ده إحنا عندنا بنسميه اسمه لاكور تجميع. بعد ما دخلنا الطرف الأولاني من اللاكور بنبدأ نركب اللاكور التاني في لمة الحنفية أو لمة المحبس. بعد كده بنبدأ نعمل ترابات، بعد كده نكبسهم في الحيطة بالإبزان زي ما حضراتكم شايفين. بعد كده بنجيب معانا مسمار بجوان ونبدأ ندخله في قلب الماسورة. بعد كده بنجيب معانا، طبعا دي مش مكبة لحام، دي عبارة عن بنسة وجبنة، جبنا التربة بتاعتها وسخناها. بعد كده لحمنا بيها زي ما انتم شايفين، لحمنا بيها دي اسمها انتايه سن، وركبنا فيها المحبس بتاعنا عادي. طبعا معانا فكرة تانية، جبنا دلوقتي معانا الشنيور وخرمنا بيه الماسورة. بعد كده جبنا قطع من الصلصال وسدينا مكان الفتحة. بعد كده جبنا شيت اللحام وقفلنا عليها. طبعا دلوقتي احنا ازاي نلحم كده واحنا في عندنا مية بتنزل من الماسورة. طبعا جبنا الرابط اللي هو بتاع الخشب، بعد كده قفلنا عليه. بعد كده جبنا المكوة بتاعتنا وجبنا المحبس بتاعنا وخلاص ولحمنا. طبعا نبدأ نرجع الماسورة زي ما كانت. طبعا دي لو في ضغط مش هتنفع العملية المعمولة قدامنا دي. طبعا ازاي نلحم دلوقتي المية شغالة بمكنة اللحام؟ طبعا مش هينفع. هنشوف دلوقتي هنعمل ايه. جبنا قطع من العيش وهنبدأ نسد بيها. بعد كده جبنا المكنة بتاعتنا ولحمنا محبس فيها. بعد كده نفتح المية. طبعا شديت المية طلع قطعة العيش هيبوش معانا ويطلع.